السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من دورة السيمفونيكات للمبتدئين. في الدرس السابق شفنا كيفاش زدنا الفورم ديالنا اللي هي هذه، ولكن كما قلنا يعني بوتستراب ما عندناش هنايا، مع الفورم ديالنا مقداش، فنسيت انا واحد القضية ربما ما درتهاش حتى في لوسيت. فإلا كنتي تبعتي معايا في لوسيت وفجأة يعني فاش زدتي الفورم لقيتيها بهاد الطريقة، فأنا هادي نسيت هاد القضية ما زدتهاش عندي في لوسيت. فغادي نمشي لهنايا، فهما دايرينها في الدوكيومونطاسيون. غادي نمشي للconfig package tweak بوان يامل، فconfig package tweak بوان يامل، وعندي هنايا default path debug strict variable. فغادي نجي وغادي نزيد هادي، فانا والله الا عييت بالكتابة اسمحوا لنا. المهم غادي نكوبي ونكولي، غنهزها ونحطها هنايا. هادي غادي نهزها ونحطها هنايا. غادي نقولو بان الفورم تيمز، يعني التيم ديال الفورم، يعني هنايا التيم ولا يعني الستيل اللي غادي يكون في لي فورم هو bootstrap for layout.html.twig، فهو اوتوماتيكمون غادي يزيد bootstrap للفورم ديالنا. فإلا جيت دابا درت اكتواليزي، فانا مازال ما جربتهاش، انا غير لقيتها هنايا هزيتها. انا جربتها في المره الاولى في البروجي اللي خدمت في السيت، راني جربتها وخدمت. هنايا مازال ما جربتهاش، ولكني واش ما كنعرفش، خطرات كنسى ما كنعقلش. داكشي علاش يعني ما كنعقلش انا بزاف، كنعقل غير على الحوايج اللي كنخدم بهم. الحوايج اللي كنخدم بهم يعني غير مره فكنساهم. انا بحال دابا الا خدمت بالسيمفوني في هذا البروجي هذا، ولا يعني في هاد الدوره، ساير عاوتاني فوقاش نخدم بها شي عام اخرى. anyway المهم نعينو على ما تبان داك الفورم. فهانتا كيف كتشوف هنايا الفورم ديالي ها هي، هما الكلاس بوتستراب زادت هنايا في البوطون اوتوماتيكمون، هو كيزيدهم يعني غير بهاد السطر هذا زدنا يعني فإلا كنتي تبعتي معايا في لو سيت، فدابا نزيدها حتى في لو سيت، حيت راني مازال ما ساليتش لهاد الدورة هادي في لو سيت، يعني راني واصل الكونيكسيون لوجين سيستيم. فدابا نزيد هاد القضية هادي حيت كنت نسيت ما قلتهاش، فدابا نزيدها عندي تما في البروجي، باش الا كنتي تبعتي معايا تما وطحتي في هاد الاشكال هذا، فتلقى بانه المشكل تلقى الحل ديالو. فالفورم هي هادي. دابا شنو بقى لي ندخل شي حاجه هنايا تاجوتا عندي في لا باز دو دوني ديالي. فدابا هاد البوست تيب ما عندي ما ندير به، فما فهمتش انا هذا كيفاش كيسوبريمي بجوج. واش هاد لاسوري كدير دوبل كليك ولا كيفاش؟ الفورم ديالنا هي الفيشي ديالنا دابا هنا ما عاد نحتاج فيه والو. والله على نيشان لاسوري كدير دوبل كليك. anyway المهم عندنا في الاد هنايا قلنا كريينا الفورم ديالنا اللي هي هادي. من بعد نعم اسيدي غادي نتستيو على الفورم واش فاليد او لا ماشي فاليد. فغادي نقول الفورم اللي ديكلارينا تما فورم هكذا، وغادي نخدم بواحد الميثود اللي سميتها هاندل ريكويست، زعما تريطي داك زعما هاندل ريكويست هي تريطي لا روكيت، وهاد الريكويست كتاخد لي الريكويست. فهنايا لي شون اللي عندي اللي سميتهم التايتل والبادي وهادي، فكلهم كيجيو عندي كيكونوا في هاد الريكويست هادي. فكيطريطي هو داك لي شون كيشوفهم واش يعني حتى الشون مع يعني لي فالور جاوني. من بعد نعمل زيدي ملي كيطريطي هادشي كنتيستي واش الفورم فاليد او لا ماشي فاليد. كنقول if هكذا فورم نعم اسيدي، وكاينه is submit حتى هي function is submitted كنظن ماشي submit is submitted is submitted ماشي submit is submitted يعني الا كليكيت انا على البوطون اجوتي and يعني ثاني حاجه
هي أن الفورم، يعني أنا كليكيت على البوطون أجوتي، فهو كيتستي واش الفورم يعني كليكينا على البوطون أجوتي وبأن الفورم فاليد. فإلا كانت فاليد غادي ندير واحد الحاجة هنا، يعني غادي نأجوتي لي دوني في لاباز دو دوني. ما كانتش فاليد، ما كانتش يعني ما كانتش فاليد، كانت شي حاجة اللي ماشي هي هاديك في لي شون اللي عندي هنايا، اللي في دوني في لي دوني اللي جاوني، غادي نروتورني الفورم، يعني غادي نعاود نرد الفورم ونافيشيها باش الا كانوا الا كانوا شي دي زيرور مثلا د فاليداسيون غادي يعاودو يتافيشيو في هاد لو فيشي هذا. فقلنا الا كان يعني الفورم تستريطات غادي تدوز، وباش ندوز يعني لي دوني نصيفطهم لاخر لاباز دو دوني، فغادي نخدم عاوتاني بواحد لانترفاس وحده اخرى اللي سميتها سيدي اونتيتي ماناجر انترفاس. فهاد الاونتيتي ماناجر انترفاس هي اللي كيتجمعوا فيها كاع لي زونتيتي ديالنا. فهاد الاونتيتي ماناجر انترفاس خصني اول حاجه نريكوبيريها. فباش غادي نريكوبيريها غادي نجي لهنايا، غادي ندير يوز هكذا، وغادي نقول سيمفوني اونتي سلاش او ار ام، يعني هذاك اوبجيكت ريليشنال موديل اونتيتي هكذا، اونتيتي اونتيتي ماناجر. فانا هادو راه كنكتبهم غير بالحرف باش ما نغلطش فيهم، حيت عارف انني لا غلطت ما فيه شي ما نبقى كنقلب على ليرور فين كاينه. انترفاس، فانا الانترفاس زدتها. دابا الانترفاس فاش غادي نزيدها غادي ندير نفس الطريقه اللي درت بالنسبه للفورم فاكتوري. هنايا غادي نجي وغادي نزيدها هنايا، ندير واحد البوان فيرغول اونتيتي ماناجر. فما عرفتش علاش انا ما عرفت واش كوبيتها بعدا ولا ما كوبيتش، راني غلط. اونتيتي ماناجر هكذا، وغادي نعطيها السميه، هي نسميها اونتيتي، فهي غادي تكون فاريابل اونتيتي ماناجر. وهاد اونتيتي هادي ماناجر غادي نهزها معرفتش حتى السوري كيبان لي بحال اللي بدا هادشي كتخدم معنا نيشان. غادي نقولو ديس كما درنا هنايا اونتيتي، يعني باش يمكن لي انني نخدم خصني ضروري من انستانسي داك لوبجي اللي انستانسيلوجي نعطيه لهاد الاونتيتي ماناجر اللي زدنا هنايا. من بعد فاش نزيدها هنايا